تهدله. توقف. ابو الدبابة توقف. الدبابة توقف. اصبر لي اصبر لي. ابو الدبابة توقف، ابو الحشد. ابو الدبابة. ابو الدبابة بارك الله بك توقف. تسمعني ابو الدبابة؟ الاوامر يم ابو فاطمة، يم الشيخ ابو فاطمة، ما نقدر نتوقف. الله بالخير عليك ابو فاطمة، رجاء رجاء توقف وترجل من الدبابة. ابو فاطمة شوفه داخل بالراديو، لا بالراديو اللاسلكي. ثواني. ابو فاطمة، ابو فاطمة اصعد بدبابتك وارجع للخلف. ابو فاطمة حبيبي اصعد بدبابتك ابو فاطمة. انزل انزل انزل. يا الله السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا ابو فاطمة شنايزر حياك الله، اهلا وسهلا. ابو فاطمة هسه يجي. الغالي حياك الله. ليش وقفتونا؟ ليش وقفتونا؟ الله يسعدك. ايش عندكم؟ ابو من؟ اي ابو من؟ اي ابو عائشة. ابو عائشة؟ اي. ايش عندك هنا؟ انا ما اعرف، تصعد بدبابه وطاب، وش عندك؟ هذا قاطعنا. اي نريد نروح نضرب السعودية. يا اخي ما يصير تضربهم من قاطعي، يعني انت مخبط تضربهم من قاطعي؟ اي لا ما يصير. شنو ما يصير؟ هذا شنو؟ انتوا شلون توقفونا هيك؟ شلون ما وقفك حبيبي؟ شلون ما وقفك؟ احنا قوات امنية، قاطعنا جهاز مكافحة الارهاب، قاطعنا هذا خط السريع، وصلنا نداء اكو رتل للحشد يريد يضرب السعودية، انت على اي اساس؟ سولف لي. لك هذا النب خنس. سولف لي يلا. سولف لي شلون تريد تضرب الحشد؟ اي عندنا مسيرات وعندنا قوة عسكرية كاملة. يا اخي يا اخي الله بالخير عليك، اخذ دبابتك وارجع للخلف. لا لا ما ارجع، ما اصعد بالدبابة ابو الحشد حبيبي، لا تعاندني، اصعد بالدبابة، لا تسويني عصبي. ما نتراجع، ما عندك صلاحية توقفني. شنو ما عندي صلاحية؟ اخي ارجع ارجع ارجع. جاي اقول لك ارجع. إيه. تريد تدخلنا بمشاكل انت؟ مكافحة ارهاب. اي اي لا ما اوقف، ما ارجع ولا اتراجع بالمرة. والقران ترجع، ترجع الدبابة مالتك وترجع، يلا ارجع، اصعد بدبابتك وارجع ابو الحشد، لا تسويني عصبي، لا اتخذ فيك اجراء، واي قوة عسكرية هنا راح تطب راح اعتقله. اخذ دبابتك وارجع يلا. اللي تريد تسويه سويه، اي عندي دبابات وهسه اطق عليكم. جاي اقول لك، جاي اقول لك ارجع. ما ارجع وراسي والف سيف، ما ارجع. هذا شلون هذا؟ شنو عوف الحشد؟ إن الله. بالتعليقات يقولوا لي عوف الحشد، يا الربع عوف الحشد شنو؟ رقم واحد يكتبون لنا. شلون اعوفه؟ شنو عوف الحشد؟ شباب شلون اعوفه؟ هذا قاطعي، متابعينا حبايب، هذا قاطع، شلون اعوفه؟ يصير هسه يصير انا اجي اتعارك ويا جوارينك منين بابك؟ ما يصير. هذا قاطع يا اخوي. ما اقدر انا. ما اقدر، انا اعتذر منك ابو فاطمة، ابو فاطمة ابو الحشد حبيبي، انا اعتذر منك وانت على راسي، رجع دبابتك لا اعتقلك انت والدبابه، يلا عيني. شلون تعتقل الدبابة؟ شلون تعتقل الدبابة؟ حبيبي انت حشد ما حشد على راسي، انا ما اقدر اخليك تضرب منها. يا ستار يا بسم الله. لا لا مو على كيفك، هاي هو هي ابو فاطمة هسه يجيك ويسولف وياك. يلا ارجع اصعد بدبابتك. تعال اصعد بالها، اصعد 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 ابو زينب اصعد. نقيب ايهاب وين صعدت انت قبل؟ تحب الكشين؟ وين صعدت؟ بالصدر بالصدر. انزل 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 انزل. اصعد. هذا منو هذا؟ ها منو لابس دشداشه؟ اصبر خل اوقف سيارتي. يمكن لا من لواء، هم لواء لبس الافواج هيك امر فوج هيك لبس. اصبر خل اوقف سيارتي هيك، خل اوقف سيارتي هيك حتى ما حد يعبر. اقول لك انت لا تسوي لنا مشكلة. حبيبي ما اسوي مشكلة، جايبين دباباتهم يردون يطبون. لا تسوي لنا مشكلة. يا server عراق street حبيبي. تعال، ها شنو لابس دشداش هذا؟ الله يساعدك اخوي. ها شنو هاي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شنو موقفين الرتل؟ اول شيء علي صوتك ما جاي يسمع. الرتل ليش موقفين؟ ليش موقفينه؟ ايه؟ اولا احب اقدم لك نفسي، ملازم مصطفى، جهاز مكافحة الارهاب الفرقة الذهبية. تمام؟ وسهلا. اي الله يخليك. انت على اساس طاب بدباباتك على الشريط الحدودي السعودي. عندك امر من رئيس وزراء؟ نريد نضرب السعودية مثل ما ضربت. شنو هو؟ على صوتك لما جاي اسمع. نضرب السعودية مثل ما ضربتنا. تضرب السعودية؟ اي نعم. اي بس ما تضربهم من قاطعي، ما تضربهم من قاطعي. نضربهم شنو؟ لازم ما تضربهم، ما تضربهم. حق الرد مكفول. لا ما تضرب. لا نضربهم. والله ما تضرب. كيف؟ والله ما اخليك. يلا اخذ الدبابة ورجعوا. لا شنو ما تخليني هسه انزلهم مسيره. شنو؟ انزلهم مسيره، شنو ما تخليني؟ ما اخليك. شنو ما تخليني؟ سيدي تخليني احكي وياه شوية. ايش تحكي وياه؟ ما يقتنع هذا، هذا الرتل مالتهم، بعد رتل الحشد. ماكو عمي تنسحب من انا ما ندخلك، صار لي 15 يوم بالدوام والحر صالخني صلخ. روح عمي روح. على روحك، على روحك، مو عليك. استغفر الله علي العظيم. اليوم لازم نضرب. هذا راح يخليني اضطر، هذا راح يخليني اضطر. شباب رقم واحد نعتقل الحشد، خلاص كتبونا بالتعليقات، واللي ما حاط like يحط like. هاي خلاص انا بكيف الشباب، بكيف المتابعين، بكيف المتابعين، اذا اعطوني امر باعتقالك اعتقلك. شنو بكيفك حبيبي؟ ما يصير تضرب بالناله، ليش خليني هسه اقلب الدنيا؟ حق الرد مكفول. شنو حق الرد مكفول؟ بكيفك هي. شنو هالصوت؟ والله العظيم. شنو هالصوت؟ اكو صوت. اضربهم اليوم. اقول لك ها ابو الشيس تعال ورا خليني احكي وياك. اقول لك سالفة باوع. ها سيادة الملازم. اسمعك نقيب ايهاب. تسوي لنا مشاكل، صار لنا 15 يوم ما نازلين البيت. عم ادعوهم بحالهم ما لنا دخل. ما يرمون نقيب ايهاب، ما يرمون. عم تقول يا الله. جاي اقول لك ما يضربون، ما يطلعون، ما يكملون مسيرهم للامام. اتخذ بيهم اجراء سريع، ترى الدنيا محترقه عندي. دنيا حارة. هاي الخوذه البروسنا ايش ابي سويت بيه يعني؟ تعال. هاك شوف جانا. تفضل عيني. تفضل ابو الحشد. هسه احنا لازم تفتحون الطريق ونروح نضرب السعودية. لا اله الا الله. اعطيني مجال، اعطيني مجال نقيب ايهاب. انت تيجي تضرب السعودية من قاطعي يا اخي ما يصير. يعني انت ما داخل عسكرية؟ جاي اقول لك ما يصير، ما يصير. الاوامر عندي اني اكمل واروح اضرب. ايش بيك يا زير؟ شنو؟ ليش ما ادري اني معدتي توجعني. شو تقول؟ ابو الحشد. اقول لك الاوامر عندي لازم اروح اضربهم. والله اوامرك هاي بينك وبين قياداتك. بالنسبة لي انا اعتذر منك. انا اتبع لقياداتي ما اتبع الك. هذا شو اسوي له هسه؟ والله العظيم اقول لك سالفة. شو اسوي له هسه؟ هذا شو اسوي؟ هذا قافل على القضية. انا اول شيء قلت لك اي تعبان. اي صار لي 15 يوم بالدوام، اتخذ بيهم اجراء سريع. تمام، اصعد بالسيارة. اصعد بالسيارة اذا اشوفهم والله شلون يعبرون، الا يدوسون سيارتي. اصعد. انا راح ابقى قاعد بالسيارة وساد الطريق انا، بيهم زلمة خلي يعبر. هي الك. الك ابو الشيز. خلي يدوسني بالدبابه اذا هو زلمة، يلا خليني هي. ما يقدر، ما يقدر. ابو الدبابة اسحقهم هم وسياراتهم، هاي ليش اكرم الجابري؟ ليش هيك يا حبيبي بالتعليقات؟ قاطع هذا التعسكري لو لا اكرم الجابري، شلون ننطي قاطعنا؟ والله ها شنو هاي؟ يا صوت بس لا جابوا مو سيارة. سيارة ولك مو سيارة. وين هي؟ شو والله بس اسمع صوته. اي والله صوت ما مو سيارة، وين هاي؟ ليش متشي علينا؟ اصبر اصبر اصبر. طارت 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 طارت. شنو هالمسيرة هاي؟ تشوفه؟ تعال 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 تعال. كان مسيرة من درون. هاي لازم نوقعها، تعال تعال لازم نوقعها، تعال. طارت طارت. اصعد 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 بالبيكم مالتنا، اصعد. بسم الله. روح. يلا اصعد اصعد. خل اوقعها، روح. منهم؟ وين راحت؟ روح روح اطلع قبل، اطلع قبل. على كيفك سوق، على كيفك. خل اوقع المسيرة هاي. اطلع لي قدام، اطلع لي قدام، امشي على كيفك. خل ادور عليها. طلع صاروخ حراري. هاي شايل صاروخ قاذفه بيدي. ها وين راحت؟ ولك وين راحت وين؟ والله ما ادري. خل اطلع حراري. هي هذه قدامك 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 قدامك. ما جاي اشوفها وينها؟ هذيك ذيك اي. امشي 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 امشي. ذيك قدامي. هاي المسيرة قدامي. يا رب. عمليات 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 سامع العمليات. ولك اطلق اطلق. اصبر اصبر، ذيك الطيارة مال حشد. تقدم تقدم لي قدام، زيد السرعة شوي، زيد السرعة. شلب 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 بالهف، عضلة الهف. شلب مشلب مشلب، روح. زيد السرعة زيد السرعة اخي. روح ما تمشي. لكن روح بس خليني اوقع المسيرة. ذبيت نفسي. اصبر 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 اصبر. لك وين طحت؟ اصبر خليني اوقع المسيرة. اصبر. جاي اسمع بس صوتها. يا بسم الله. دور وياي دور وياي دور وياي. يا الله يا رب عليك يا الله. وين راحت؟ ديش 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 قدامي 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 قدامي. الله. مسيرة الحشد، استهداف مسيرة الحشد. ديش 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 نزلت نزلت. المسيرة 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 كلش سريعة. ما جاي لحق. ديش ديش قدامي ديش قدامي ديش قدامي. اصعد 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 اصعد، قدم لي قدام بعد، قدم لي قدام اصعد. يلا روح. روح. شباب لازم نوقع هاي المسيرة. وعليكم السلام. اسماء العشائر، يا عشيرة كل عشيرة موجودة بالبيت. اول مقطع اكتبوا لنا. باوع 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 باوع, باوع. يمك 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 يمك. شوف وين ذيك المحطة مال الكهرباء؟ هاي آخر محطة للحشد. العفو، هنا آخر محطة للجيش السعودي. خلينا هنا. باوع تعال تعال، رجع السيارة اللي ورا، رجعها رجعها، رجع السيارة، تعال رجع السيارة، ارجع بيك. أي مسيرة تعبر منا نضربها. ارجع ارجع بعد، ارجع ارجع. اكثر عشيرة موجودة الشمر وبني تميم. يمك يمك خلاص. اي هاي خلاص، هاي هي. تعال اصعد يمي اصعد يمي ونصب لي صاروخ حراري. تعال تعال اصعد اصعد اصعد. جهز لي صاروخ وياك، جهز جهز صاروخ. مسيرة، جهز صاروخي. صوت مسيرة، صوت مسيرة. الحشد بدا الهجوم، هذا الهجوم الاكبر بدا. كله مسيرات على السعودية، لازم نحميهم، لازم نحمي السعودية. اي لان هاي احنا نحمي السعودية. اي قاطعنا، هذا ما يصير. تقدم لي قدام علي نصير، تقدم. هاي هاي قدامي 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 قدامي. الله الله علينا علينا. هذا وينه وينه؟ هاي هاي وينه وينه وينه؟ هاي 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 وقعد جو الجسر. هاي هاي لك، هاي مسيرة، مسيرة ثانية. ولك مسيرات 10,000 صارت. ولك شو نسوي؟ مسيرات، هجوم مسيرات. راح ننسحب شباب، ننسحب. رقم واحد، مسيرات صار هواي، ننسحب. لازم نوقع وحده، لازم نوقع وحده. تعال. تجديد خط فاطمة. ابو فاطمة روح بيع لبلب وباقي اللي احسن لك. ولك تعال شوف. هاي يابا الكهرباء. هاي قدام. ما قاعكم عزرائيل. خرب انه هذا من مسيرة ضحك علينا. والله عيب، ولا مسيرة وقعت، والله عيب. فجرتها والله فجرتها. بطل. يلا خلينا نسحب. وقف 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 وقف. هاي وحده. شو اسم ال server؟ عراق Street. ولك الحراري ما يموت فيها. ها من هذا؟ اصبر. بالحشد. اصبر تعال. ارجع يم سيارتك يا اخي، ارجع يم سيارتك. السلام عليكم. ارجع يم سيارتك. ارجع يم سيارتك، ارجع يم سيارتك، ارجع يم سيارتك، احترم نفسك. تعرف انا منو لا لا؟ ارجع يم سيارتك، ارجع يم سيارتك، ارجع. مو اذا تعرفني راح تندم. ارجع يم سيارتك هسه، بس ارجع. ارجع هسه نجي. ارجع. ضم الصواريخ، ضم الصواريخ حيوان، ضم الصواريخ ليشوف. نسيت. هاي مسدس. روح جيب السلفادور مالتنا. وينها؟ الله يساعدك. ساعدك الله حبيبي. تعال عين هنا تعال. شنو سمعت منك بالحشيد؟ شنو طالع لكم صوت اتجاه مكافحة الارهاب؟ لا شو تريد عيني؟ نبيع لبلب وباقي له غير هذا قاطعي. حبيبي ها. الحشد فوق الكل. على راسي. اتشرف فيك، اتشرف فيك. انا ماكل لا مكافحة لا رئاسة. احترم نفسك ولا تصيح. حشد شعبي ناس صيح وتسكت. احترم نفسك لا تصيح لا اعتقلك. ما تقدر والله تعتقلني. ما اقدر اعتقلك؟ تعتقلني شنو؟ يجوك ابطال هنا مال الحشد الشعبي، السموك شنو؟ يقطعون المكافحه. شو تصيح؟ اصيح، عندك مانع؟ حبيبي ويا قائد الحشد الشعبي. على راسي، على راسي خليك. ابو فاطمة. ابو فاطمة على راسي، بس ليش تصيح ابو فاطمة؟ حبيبي السعودية. ابلع ابو فاطمة. حتى ما يصيح علينا بعد. هاي ابو فاطمة راح. راح؟ اي راح. تصفر؟ لا مو تصفر. يمكن اكل الجني. طب جوا القاع. تعال خلينا ناخذ سيارة الحشد تعال. هاي هاي هذا تعال صعد. شباب هاي السيارة والله حلوة، شو اسمها يا شباب؟ لزقس باسمها. هاي اسم السيارة لزقس. يضحكون تسليم السلاح. يعني ما نسلم، شنو تسليم سلاح؟ او شنو ذولي؟ خوش. تعال تعال. ها اخوي ها شكو. اقول لكم جهاز مكافحة الارهاب ما عاجبيني. حبيبي ترى شو اسمه سيارتك بقت هناك وانت اختفيت قلبي. ايه مو ايه تعرف يعني هاي الدنيا بعد قدرة الهية. ها تعال اخذ سيارتك، تعال اخذ سيارتك، لا تعال اخذ. تعال اخذ سيارتك. تعال اخذ السيارة مالتك، تعال تعال. لا لا تعال، لا لا نفس سيارتك تعال. اسلمها بيدك. لا ابو فاطمة سلمها. انا اسلمها بس لابو فاطمة، هاي اللكزس مال ابو فاطمة. يلا اكذب. خليني في حمايتك، في ذولا قبل. تعال. وين ابو فاطمة؟ وين ابو فاطمة؟ هاي شبيك خوي؟ هاي شبيك؟ راح اعتقلك. تعال عيني تعال ارجع، تعال ارجع هنا. ارجع هنا. حبيبي هسه شنو عندكم مانع؟ احنا رايحين نضرب السعودية. تضرب السعودية؟ ضربت ابطالنا، الحشد الشعبي منعوفهم والله. هسه الدولة تاخذ حقكم، الدولة تاخذ حقكم. ماكو دولة ماكو دولة، احنا ناخذ حقنا بيدنا. يا اخوي انا بخدمتك. الدولة تاخذ حقك وان شاء الله خير، واحنا ما نسمح باي اطلاق اي مسيرات. لا ثواني. وجهنا المسيرات على الحدود السعودية. شنو هاي؟ ها وجهنا مسيرة على الحدود السعودية، وش تريدون نسوي نسوي. متأكد من كلامك؟ متأكد. تمام. نقيب ايهاب سامعني؟ نقيب ايهاب. يلا سامعك بارك الله بيك. وجه لي عجله تابعه للذهبيه، وجه لي عجله، بارك الله فيك. بارك الله فيك. والله لو متوجهون عجلات، لو توجهون الذهبية كلهم ما يقدرون. ابو فاطمة حبيبي، انا احبك واحترمك وانت اخوي، تمام؟ بس مال تضرب السعودية من قاطعي ما اقبل. نضرب السعودية خصوصا القصر اللي قاعد بيه هذا حاكمهم ما ادري شنو. وين تي تضرب؟ وين تي تضرب؟ يا منطقة يا منطقة؟ نضرب السعودية كليتها من الجنوب للشمال. ها شنو هاي؟ مال يقتلون الحشد، لا هاي يابا ما تسكت عليها. انا زين ما راح ضربتهم نووي. وين هيهم؟ عندك نووي؟ كل شيء عندنا. شو ما مبين عليك؟ احنا حبيبي ابو فاطمة كل شيء عنده. والله ابو فاطمة شكلك انت تسمعني؟ هسه اسمعك واضح، اسمعك. اسمعك واضح، ارسل بارك الله فيك. استلم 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 بارك الله فيك. خلال 5 دقائق ان شاء الله تجهز العجلة. واضح واضح، وجه لي عجله. باوع باوع، وجه لي عجله. بارك الله بك. تعال بسرعة، الحشد جاي يتجمع على الحدود. دباباتهم ودنيا. أيوة. يم العامود، بس اطلع العجلة واجيك. تمام؟ يلا تمام. دقائق. ابو عزرائيل جيب لنا المسيرة. وشنو هاي الدبابة؟ ابو الدبابة وقف، ابو الدبابة توقف. توقف ابو الدبابة. انا بخدمتكم. ماكو هسه ندخل ذيك السعودية ماخذين كاسين على الحدود مالتنا، ذيك هي سيارتهم، هسه نطب نصفيهم ونطلع، كاتلين من الحشد، الشعبي كاتلين من عندهم. يا اخي شو تصيح علي؟ اقول لك انا شو علي؟ انا قبل انا قاصفكم وانا شو علي اني؟ ما كنت قاصف، انت من خلينا ندخل هسه نجيب مسياراتنا. ما اقدر، مسؤولياتي وواجبي. مسؤولياتك وواجبك، احنا مسؤوليتنا نحمي بالحشد. روح شوف صاحبك المتخربط، روح شوف صاحبك المتخربط ذاك خطير، روح شوفه. خطيه وقع من الشمس، روح شوفوه ايش بيه. شوفوا ذاك صاحبكم واقع خطيه، روح شوفوه. اسمعني حارة حارة. قوم قوم انت من الحشد، شنو حارة؟ قوموا شيلوا اخوانكم. ما عندهم حارة وبرد، قوم قوم. شيلوا اخوانكم من الحشد، شيلوهم قاموا يوقعون خطيه من الشمس. خلنا نهضة خلنا نهضة، يا الله. نهضة نهضة نهضة. لا قوم لا قوم وفشلت. اعطيني اعطيني الهمر. يلا سيارتك اصعد. اصعد. عيني عيني، فوتوا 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 فوتوا. غلطة. خاوة عليك، خاوة على من؟ عليك وعلى شاربك وعلى الذهبية وعلى كلها. شلون؟ خاوة عليك وعلى الذهبية كلها. متأكد من كلامك؟ متأكد وزيادة، وتريد تخاف راح اضرب، لا هم راح اضربك انت. متأكد من كلامك؟ لا لا اقطع اقطع، هذول ولدنا، هذول ولد البلد. لا ولدنا ولا صار مساحي كلهم ولد تضرب. تعال اقول لك ما رخصتك، ما رخصتك، ما رخصتك، تعال تعال ما رخصتك. تعال تعال ما رخصتك. ازير هي نقيب ايهاب، تعال نقيب ايهاب، نقيب ايهاب. تقبل ذول يصيحون علينا؟ نقيب ايهاب خلينا نخطفه هذا. الفرقة الذهبية. اي خلينا نخطفه، خلينا نخطفه. الفرقة الذهبية. تسمعني، خلينا نخطفه، خلينا ناخذه هذا، okay؟ جيبه. انت كلبك جيب السيارة. اي باوع راح اجيبه. جيب السيارة قدمها مالك دخل وخليه يمي. يلا انا كلبك وصل له السيارة. يلا. وينك؟ تسمعني؟ يا انت وصيح. انت ابو الشباب تسمعني؟ سمعك. وراي بارك الله فيك. اذا تقدر تجيني بس توقف يم النقيب، النقيب بدي احشياك، النقيب. عيني ارجع لسيارتك انت ابو الحشد، ارجع لسيارتك راح اخليكم تعبرون. يلا. ارجع لسيارتك. عسكرية تمام؟ صعده صعده كلبك، صعده صعده. اصعد اصعد. سوي له سحب، سوي له سحب، سوي له سحب، حطه بحضنك وجيبه، حطه بحضنك. حطه بحضنك جيبه. اصعد. روح. هسه انت شنو سويت هذا؟ يعني شنو انت خوش زلمة؟ خوش زلمة وانت حاليا رهن الاعتقال. غصبا عليك. خوش زلمة غصبا عليك. حط tape على حلقة، حط tape. حط tape على حلقة، حط tape على حلقة. عمليات عمليات، تم اعتقال احد قيادات الحشد بسبب تجاوزه على قاطع الجهاز. بارك الله بك. حول. استلم استلم بارك الله بك. روح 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 روح. لك انت تصيح علي. لك احنا الفرقة الذهبية، تعرف شنو الفرقة الذهبية؟ لازم من تقول الفرقة الذهبية تخلي ايدك على راسك. شباب اللي ما حاط like يحط like يا اخوان. ايش هذا؟ شو تحب نعمل فيه؟ هذا راح نذبه بالسجن. اوه بعرتي. بعرتي مال الحشد. خلينا نشرد قبل لا يجون. اقول لكم منين هم هالفلوس؟ ايه بالدفاع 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 الذبه. بالدفاع بالدفاع بالدفاع. الشيء اللي لاصق عندنا؟ لا لا بقي بقي بقي. يلا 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 روح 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 روح. جيبه. اعتقلنا قيادي من الحشد يريد يطلق صواريخ. اسكت ولك انت تندق بينا. جيبه. ها شنو هاي براسي؟ سيادتك شنو هاي براسي؟ سيادتك اعذرني. شنو هاي براسي؟ خليها براسك، خليتها براسك. نزعني اياها، نزعني اياها. خليها براسي. قيادي انت، قيادي انت مخرب القيادة. اسكت، تيب على حلقة. تقرب تقرب بتقرب. شنو هاي بخلها براسي؟ حطها براسه روح. قلت خليها براسك، خليتها براسك. خليها براسي. اكرم يضحك يضحك اكرم. يلا جيبه، لبسه قونيه جيبه للسجن. يلا وين السجن؟ ها من هناك. شباب منو حاب ينضم ويانا؟ الما مخلي متابعه خلي خلينا متابعه. يلا شباب تعال جيبه. يوم الا ما اخلي نسوانكم تنام. تعال خليه بالعيادة ونشيل محتوياته. لا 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 جيبه جيبه للسجن قبل. السجن وين؟ بس شو ما تعوفني. حطه بالسجن، حطه بالسجن. تمام. تعال وقف بصفي، تعال وقف بصفي هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. تم اعتقال احد قيادات الحشد من قبل ابطال جهاز مكافحة الارهاب، وهذا ما راح نطلعه شباب. تمام؟ هذا ما نطلعه، يبقى هنا بالسجن لحد ما اطلع وما غصبا عليك. اقطع الكلام لك، اقطع الكلام بابا. شباب شنو رايكم؟ نبقيه بالسجن لو نطلعه؟ خلينا نشوف وين ما مسوي متابعه، خلينا نقرا التعليقات. ابن بغداد شنايزر حبيبي مو اصله هذا مو ابو درع.